السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وروتين جديد. نتمنى يلقاكم بصحة جيدة وباحسن الاحوال يا رب. ما عرفت مالي تنبغي نبدا نهضر هكا، كل الهضرة كتمشي ليا وكنبقى كاع نتلعثم في الهضرة، ما عرفتش مالي. نتمنى البنات تقبلوا عليا وتقبلوا على الفيديو ديالي وعلى الروتين ديالي. اش اخباركم؟ ياك لاباس؟ كلشي بخير، صحيحه مزيان الحمد لله. اليوم البنات كنت جالسة ضرني البرد نيت وما الجو ما هواش الصراحة، والدنيا عندي مرونه الصراحة، ما مقلوبة ما فيها ما يتشاف. قلت انا نوض نصور معكم هذا الفيديو نجمنها تجمعني تدبيت النعاس. اول مرة غادي ندير ليها شي ménage يكون زوين نيت بحال هكا، ومنها نصورها معاكم وتشوفوا الذوق ديالي يعني في الفراش وفي هذا. انا اللي صوبتها الصراحة كاملة، يعني ذوق ديالي كامل، لا في الفراش لا في الصباغه لا في الارضية لا في البيبان لا في كل شيء، انا اللي اختاريته. قلت نشارك معكم هذا الفيديو هذا ونشارك معكم الذوق ديالي، ونتمنى تردوا ليا لتحت في التعاليق البنات وتقولوا لي كي جاكم الذوق ديالي ودوز سميتو. واللي كيشافني لاول مرة نتمنى انه يتابونا في القناة، مرحبا والف مرحبا به. وكثروا ليا les likes ديالكم البنات، كثروا ليا les likes ديالكم، راكم عارفين les likes هما اللي كيخليو الفيديو انه يتشاف من قبل الناس كثار، يعني راكم كلشي عارفينه، مشكورين. اليوم البنات راه كيف ما كتشوفوا عندي بيت النعاس كلها مقلوبة، حالتها حاله كيف ما كتشوفوا. بديت تنجمع هكا يعني وتنطرف في الفراش وهذاك الشيء، الحوايج اللي كانوا مليوحين في الارض هكا ترد فيهم في الماريو. واخا الماريو الصراحة مازال هكا ما طرفتوش شي تطراف نيت، حتى هو يكون مستف ومنظم كما بغيت، باقي يعني كله حالته حاله الصراحة، مازال ما مجموعش. من بعد هاد غادي نجمعو ونقادو ان شاء الله. حتى هو بديت اول حاجة بالجميع بالروين هكا، جمعت كاع الروين وطرفتهم وبديت تندوز في aspirateur هكا في الارض وهكا في الماريو، يعني داك الغربره كاع اللي فيه. وفي الزربيه كيف ما كتشوفوا هنا البنات، الزربيه راهي مفرشه. هاد الزربيه هذه ماشي ديال بيت النعاس، كانت عندي نيت جديدة ما مستعملاش، فرشتها وكا على البرد وصافي، حيت مازال ما شريتش الزرابي. نتمنى البنات تردوا ليا في التعاليق، اختاروا معايا اللون باش غادي ندير الزرابي ديال بيت النعاس. هانتوما كتشوفوا بيت النعاس عندي هكا فيها الكحل وفيها هاد الذهبي وهاد القهوي هكا. قولوا لي واش نمشي في هاد الالوان نيت ولا نخرج عليهم. المهم ردوا عليا في التعاليق، قولوا لي اللون باش غادي ناخذ الزرابي. كيهمني الراي ديالكم بزاف البنات، بغيت نشارك معاكم وتعطيوني الراي ديالكم، غندير به ان شاء الله. صافي بديت تندوز aspirateur ودزت هنا المجوره. الصراحة عندي المجوره هنا خاويين ما دايرة فيهم والو، ولكن دوك باقي فيهم شي حوايج ديال هكا الكوزينة اللي ما غاديش نستعمل دابا في الكوزينة. كيف ما كتعرفوا انا مازال ما جاتنيش الكوزينة، هي راه كتخدم ولاني مازال ما جاتش. درت فيها هكا شي حوايج ديال الكوزينة اللي ما غاديش نخدم بهم هكا، يعني ما عنديش فاش نحطهم تما في الكوزينة، خليتهم هنا مطرفين في المجوره يتخباو. يعني دوزت ليهم هكا aspirateur ومسحتهم وطرفت فيهم كاع داكشي اللي عندي، كاع داكشي اللي كان مليوح، يعني ما يبقاش هكاك مليوح، حيت كان عشي مليوح هنا في الارض، شي هنا شي هنا، شوفوا فوق المجوره شي، يعني طرفتهم يتستروا صافي. الا تيدخل الواحد هكا يعني تيبقى يشوف داكشي قدامه، ما كاينلاش له ما يكون مجموع ومطرف داكشي مخبي في المجوره، حتى واحد ما عارفش اشنو كاين في المجوره، يتسترو تماك صافي. بديت تندوز هكا في aspirateur في الارض كاملة، ودوزت البيت النعاس عندي هكا الماطله هكا بالبيض، حيدت ليها الميكا، راكم شفتوني هكا كنت طرفتها هكا في تحت الناموسيه، قلت لا نحتاجوها شي نهار ولا شي حاجة، يعني ميكا كبيرة وزوينه نقدر نحتاجها في شي حاجة، داكشي علاش طرفتها، ما بغيتش اللوحة الصراحة. صافي بديت تندوز ليها في aspirateur، تمس ديك الغبرة كاع اللي فيها، وحيدت ليها ديك الغبرة كاملة الصراحة. ودزت هنا للشرجم حتى هو مسحته مزيان، كان مكرفس الصراحة، مسحته مزيان. ما حطيتش الفيديو كامل فاش كنت نمسح في الشرجم باش ما يجيكمش الفيديو طويل، وحتى كاين الشعه تيبان الفيديو مظلم، يعني ما كيبانش زوين مزيان، داكشي علاش قطعته ما خليتوش كامل. صافي مسحت هكا الشرجم مزيان ونقيته، الخوامي راه كانوا يلاه راكبين، يعني ما كانوش راكبين قدام، يعني باقي نقيين، يعني ما موسخينش باش نحيدهم نصبنهم. صافي وخليتهم هكاك، ودزت هكا تنمسح في الجناب ديال البيت النعاس هكا، يعني الا بقات شي غبرة ولا شي حاجة هكا، اما راه دوز aspirateur حيدت كاع الغبرة اللي كاينه. صافي بديت تنفرش كيف ما غتشوفوا معايا. كنت نشاريه بعدا واحد ال couvre اللي هكا هو باش غطيت البيت النعاس، اما ما كان انا شنو هو الهدف كنت شنو كان دايرة في بالي، قلت ما بغيتش نشري داك الغطيان يعني ديال هكا، لا البيت النعاس ديالي ولا البيت الاخرى اللي دايرينها زعما البيت ديال الدري، فهي حتى هي جوج ناموسيات جداد ما شارياش ليهم الغطيان. قلت بلاتي تنكملوا يعني الفراشات ونشري الزرابي. وعاد نبدا نمشي، يعني نمشي في لون واحد، في ال dégradé ديال لون واحد، يعني ما نديرش داكشي مخربق، يعني ندير كثرة اللوانات ما كيعجبنيش. داكشي علاش ما شارياش الغطيان ديال الناموسيه. جاب الله كنت شريت هذا اي مؤخرا نيت، باش شريتو شي سيمانه بحال هكاك، باش شريتو هذا بال blanc cassé. صافي قلت لها اجي نفعتيني بعدا مزيان ملي شريتك هكا، ودزت فرشتو حتى هو وقديتو هكا، ودزت هكا الماريو حتى هو درت ليه واحد المسحة مع فيه الزاج هكا تغبر، دزت دوزت عليه هكا رشيتو هكا ومسحتو حتى هو مزيان نقيتو. دزت الباب صراحة ما نعاودش لكم البنات، ندمت اللي درت انني الباب البيبان ديال الدار كاملين بالبيض. انا قلت البيض زعما كيعطي الضو شوية وكي انيق يعني زوين، ولكن نسيت انايا البنات من جهة الوساخ ومن جهة هكا اليدين هكا تيتشدوا فيه اليدين والدبان حاشاكم الا حط عليها. ما نعاودش لكم كرفصوني البيبان ديال الدار واحد الحالة. هادشي اللي مسحت بلا قياس البنات ما نعاودش لكم، وهما باقيين اصلا جداد حرشين، يعني ملي كندوز عليهم هكا الشيفون تيبقى داك الشيفون داك الخيط ديال الشيفون تيبقى لاصق فيها. يعني اللي عندها شي فكرة يا البنات جربتها قبل، يعني دارت شي حاجة اللي خلات البيبان هكا الخشب يكون ملس، تقولها ليا باش نجربها، حيت عذبوني هكا في المسيح حتى نمسح وباقيين حرشين، يعني داك الخشب باقي حرش تينتف ليا داك الشيفون باش نمسح وتيبقى لاصق فيهم. كنت دايرة واحد الشيفون بالصفر كاع بقى الدنيا معلقه ليا بالصفر، صافي وانا نحيدو درت واحد هكا ديال الطوب بيض، ولكن مع ذلك بقى داك الزغب هكا لاصق ليا فيه. نتمنى انكم تشاركوا معايا شي وصفه الا كنتو درتوها ولا شي حاجة باش نحكهم هكا باش يولاو رطبين. المهم شاركوا معايا شي حاجة الا كنتو كتعرفوها مشكورين. صافي دزت مسحتهم مزيان ونقيتهم كيف ما قلت لكم، ورجعت هنا للارض دوزت عليها هكا واحد الجفاف حاشاكم بصاني كروه باش تبقى ليا ريحه زوينة. ودزت هكا الحمام حتى هو سيقتو، كاين عندي في البيت هنا الدوش عي ما صورتوش معاكم. دوز سيقتو حتى هوايا وسيقت هنا الارض مزيان، مسحتها مزيان ونقيتها الصراحة حتى ولات تتشعل. صراحة ما نعاودش لكم اختكم راه حادقه رديت الدنيا ما شاء الله، رديتها تتشعل. صافي ملي ساليت في الاخر ما عنديش المعطر الصراحة ديال الجو كيما قلت لكم راه كلشي جا فجاة وصافي. هزيت على الريحة ديالي عنبر هكا هي باش رشيت، بقات لي ريحه زوينة هكا في البيت كيف ما كتشوفوا راه الدنيا كتشعل وزوينه ونقيه. هذه هي بيت النعاس ديالي، ونتمنى البنات تردوا عليا في التعاليق تقولوا لي الذوق ديالي كي جاكم، واش زوين واش لا، واش اختاريتني الديكور زوين. الصراحة فاش مشينا نشريو هادو هما الموديلات اللي كانوا يعني جداد هكا في تركيا، يعني الموديلات جداد هما هادو منهم باش اختاريت. وهذا هو الفيديو ديالي يا البنات، نتمنى يلقاكم نتمنى انكم يلقاكم نيت بصحة جيدة يا ربي، وتهلاو ليا في راسكم البنات، وكنبغيكم بزاف.